السلام عليكم، مرحبا بكم في موقع نجاحكم. ان شاء الله تكونوا ملاح وبألف خير. معكم شهرزاد، أستاذة تاع التاريخ والجغرافيا. اليوم حنديروا مادة التاريخ والوحدة التعليمية التالية اللي تحكي على الجزائر ما بين سنة 1945 إلى غاية 1989. الدرس الثالث يقول استعادة السيادة الوطنية وبناء الدولة الجزائرية. هذا الجزء الثالث والأخير. المرة اللي فاتت حكينا على الخيارات الكبرى اللي كانت متاحة للجزائر باش تعاود تبني دولة جديدة معاصرة. اليوم حين نحكيو على التطور السياسي وكيفاش بنينا الدولة على 3 مراحل. نحكيو في التطور السياسي تاعها داخليا وخارجيا، وكيفاش كان التطور الاقتصادي والتطور الاجتماعي والثقافي. نبداو بأول مرحلة مرت بها الجزائر منذ 1962 إلى غاية 1956 وشنو هي التغيرات اللي حدثت على الجزائر. نبداو على التطور السياسي داخليا أي داخل الجزائر. أول حاجة انتخبوا أحمد بن بلة كأول رئيس للجمهورية الجزائرية المستقلة، واستمر الصراع على السلطة ببروز معارضة من محمد بوضياف اللي كان مؤسس الثورة الاشتراكية PRS، وآيت أحمد مؤسس جبهة القوى الاشتراكية اللي هي الFFS عام 1962. من بعد داروا نظام ديمقراطي مثل ما ينص عليه بيان أول نوفمبر، وداروا دستور اللي صدر 1963 وميثاق في 1964. وأيضا كرسوا نظام الحزب الواحد اللي هو حزب جبهة التحرير الوطني اللي يحكم. نروح خارجيا دوكا. انضمام الجزائر إلى هيئة الأمم المتحدة في 8 أكتوبر 1962 ودعم حركة حركة دعم الانحياز، وانضمت إلى الجامعة العربية. أيضا ساندت القضية الفلسطينية ودعمت حركة التحرر. ساهمت في تأسيس المنظمة تاع الوحدة الإفريقية في 25 مايو 1963. دارت تأصيل البعد العربي والإسلامي. وأيضا فتحت مفاوضات مع فرنسا باش تخلص من سلبيات اتفاقية إيفيان. عندنا في التطور الاقتصادي تبنينا بيان سور النهج تاع الاشتراكية. أممنا الأراضي الكولون في 1963. أراضي الكولون اللي هما المعمرين اللي كانوا عايشين هنا في الجزائر. صدر واحد القانون اسمه تسيير ذاتي في 23 مارس 1963. تأميم البنوك في نفس العام. درنا العملة الوطنية اللي هي الدينار، وظهور شركات وطنية مثل سوناتراك في 1963. نروح دوكا إلى المرحلة الثانية وين جاء رئيس واحد آخر من فترة 1956 إلى غاية من 1956 إلى غاية 1978. نحكيو على التطور السياسي داخل الجزائر. كون مجلس الثورة بزعامة هواري بومدين إقصاء أحمد بن بلة في 19 جوان 1956 باسم التصحيح الفوري، وين هنايا دار عليه انقلاب عسكري هواري بومدين. إنشاء مجلس القيادة الثورية كهيئة منظرة للبلاد بقيادة هواري بومدين باسم الشرعية الثورية. أيضا داروا ازدواجية السلطة، يعني الحزب اللي هو الأفلان وجيش التحرير الوطني اللي يحكموا في البلاد. انتخبوا بومدين كرئيس البلاد والعودة إلى الحياة الدستورية في بداية سنة 1957. 1900 عفوا، عندي بروبليم في لي شيفر. 1967 وصدر قانون جديد في 1976 والميثاق الوطني في 1976. أيضا شرعنا في بناء مؤسسات الدولة أي مجالس البلدية في 67، مجالس الولائية في 69، والمجالس مجلس الشعبي الوطني في 1977. هواري بومدين مات في 27 ديسمبر 1978. نروح دوكا إلى تطور سياسي خارج الجزائر. دعمنا حركة التحرر. شاركنا في الحروب العربية الإسرائيلية منذ بداية سنة 1967 إلى غاية 1973. احتضان مؤتمر حركة عدم الانحياز الرابع في الجزائر في سنة 1973. دعمنا القضية الفلسطينية وإدراجها في الجمعية العامة للأمم المتحدة، وإن قال هواري بومدين المقولة الشهيرة تاعو رانا مع فلسطين ظالمة أو مظلومة. أيضا حل النزاع العراقي الإيراني في سنة
1957 وين دخلت الجزائر دارت بيناتهم اتفاقية حلوا النزاع بين مصر والسودان على نهر النيل في 1979 والدعوة لإقامة نظام اقتصادي دولي جديد وعادل. نروح دوكا على المستوى الاقتصادي ولا التطور الاقتصادي واش كان صاري من 1965 إلى غاية 1978. درنا سياسة التأميمات الكبرى اللي ريكوبيرينا المناجم في 1966، المحروقات في 24 فبراير 1971. درنا إقامة الصناعة الوطنية الثقيلة والمركبات الكبرى في اللي جايه في الحجار. سن القوانين الثورة الصناعية في 8 نوفمبر 1971 لتطوير الريف. احتكار الدولة للتجارة الخارجية. وأيضا درنا سياسة المخططات التنموية الشاملة اللي جايه ثلاثية ورباعية. نروح دوكا على المرحلة الثالثة اللي بدأت من 1998 إلى غاية يومنا هذا. التطور السياسي داخل الجزائر، انتخبوا الشاذلي بن جديد رئيس للبلاد بعد ما توفى هواري بومدين في 7 فبراير 1979. صدر الميثاق الوطني في 1986. حلينا مجلس الثورة. صارت واحد الأحداث 5 أكتوبر 1988 بسبب تدني الأوضاع الاقتصادية والاجتماعية. صدور دستور جديد في 1989 الموافق ل 23 فبراير اللي أعطى الحق للإضرابات. درنا التعددية السياسية نتيجة لعدة عوامل داخلية وخارجية أيضا اقتصادية وسياسية اللي أحدثت اضطراب في الجزائر، وين هنا بدأت العشرية السوداء، وين فتحوا المجال لعدة أحزاب واحدة أخرى، ومن بعد وقع مشاكل كبيرة ما بيناتهم. أيضا درنا إصلاحات سياسية واقتصادية عن طريق دستور 23 فبراير 1989. استقالة الشاذلي بن جديد في 1992 وإلغاء المسار الانتخابي وتشكيل المجلس الأعلى للدولة. نروح دوكا خارجيا. دعمنا الكفاح الفلسطيني وإعلان الدولة الفلسطينية من على الجزائر. في سنة 1988 أسسنا الاتحاد المغاربي في قمة زرادة اللي تندر 10 جويلية 1988 وتشجيع التعاون بين الجنوب. نروح دوكا الى التطور الاقتصادي. هنايا تخلينا على فكرة الشيوعية ولا على مبدأ الشيوعية الاشتراكية. خوصصت المؤسسات والشركات الوطنية وين ظهروا الشركات الخاصة لبريفي. ايضا الغاء المزارع الثورة الزراعية وتحرير التجارة الخارجية. نروح دوكا الى التطور الاجتماعي والثقافي. عملنا على رفع المستوى المعيشة، الاهتمام بالصحة والطب المجاني. أيضا درنا التعليم إجباري ومجاني لكافة الأطوار. تكفل بالأرامل وأبناء الشهداء ومعطوبي الحرب التحرير. إحياء التراث الوطني والاهتمام بتشغيل وبناء القرى الفلاحية. هنايا نكون وصلنا للاخر تاع فيديو. نقول لكم شكرا على المتابعه. نتلاقاو في الدرس المجيء ان شاء الله. من هذاك الوقت نقول لكم تهلاو في روحتكم والسلام عليكم.